Salam alaikum. Donc, d'ailleurs, l'univers plus, deuxième année collège, la dernière leçon du semestre 1. Les triangles, milieu et parallèle. Dans le milieu titre, triangle, les triangles, les milieux et les parallèles. منتصفات ديال الأضلاع والمستقيمات المتوازية. أشنو هي العلاقة ديالها مع لو تريونغل؟ كنبدا دائما بلي prérequis de la page 101. Donc la page 101. Donc l'univers plus. أكيد أن لا شين ديال l'univers plus غنية وفيها الفيديو كامل كيشرح لي لوسون ديال مات فيزيك اس في تي. اذا يكفي يكون عندك المانيول وتبع راه اي حاجه احتاجيتها غتفهمها ان شاء الله. دونك لا كيسيون 1 ديال لا باج 101 ديما هاد لا كيسيون كنلقاوها في لا جيومتري. هو ان بوين اي اي ميليو دان سيغمون ا بي. ملي كيكون عندنا ان سيغمون ا بي كيكون عندنا واحد لو ميليو. إذا غنديرو غير ألياتوارمون هذا الشيء اللي كيهمني أ بي إي. باش يكون إي قالو لينا أ إي إيكال إي بي. أ إي إيكال إي بي راه غادي يكون إي ميليو. لا، راه بزاف ديال لي زيليف كيعتبرو هادي راه إلا قلتي ليه أ إي إيكال إي بي واخا إلا خدينا هاد الخيونغ إيزوسيل باش نوضح لكم أكثر. ايزوسيل يعني لا ديستونس اي ا كتساوي لا ديستونس اي بي. واش اي ميليو؟ لا، واخا لا ديستونس اي ا راه حتى الا طلعتي لهنا غتلقى اي ا ايكال اي بي، ولكن واش هي منتصف ديال القطعه الوسط ديال الطريق اللي بين ا و بي؟ لا. اذا كاين لا دوزيام كونديسيون ا اي بي سون سيميتريك بارابور اي. حتى هنا ما نقدروش نقولوا بارابور اي ا بي ايكال 2 ا اي. هذه هي اللي صحيحه. لا ديستونس ا بي ايكال 2 ا اي. وهنا ما يمكنش لينا 2 ا اي. اذا هنا واش لا ديستونس ا بي هي 2 ديال ا اي؟ ما عرفناش. اذا ما يمكنش لينا نحكموا ا بي ايكال 2 ا اي. خص تكون اي ميليو، تكون اي كاينه في داك لو سيغمون، خاصها تكون في لو سيغمون. إلا ما كانتش في لو سيغمون ما نقدروش نقولوا بلي اي ميليو دو ا بي. في لا كيسيون 2 عطاونا هاد الشكل هذا. قالوا لينا ا ام سور ا اش، ا ام سور ا اش ايكال 1 سور 2. إلا شفت في هذه هكا ما غنفهم منها والو، ما غنفهم حتى حاجه. ولكن إلا استعملنا لو برودوي او كخوا باش شنو كنديرو؟ كنضربو هذا في هذا ا اش فوا ا هي ا اش ايكال 2 فوا ا ان. يعني باردون 2 فوا ا ان. يعني لا ديستونس ا اش فيها 2. كندير داك المساح 2 ا ان. فين هي ا اش؟ هادي. نساو دابا ام ما كايناش ام هنا. ا اش إلا قلتي فيها 4 من هاد لي سيغمون هنا، ولكن إلا بغينا غير جوج كاينه ا اف نضربوها في جوج حيت هادي هي هادي. يعني إلا قلنا جوج من ا اف حيت هاد المسافه هادي هي هادي، يعني جوج ا اف وكيساوي جوج ا ام. دونك ام قالوا لنا واش غتكون بلاصه او ولا بلاصه جي ولا بلاصه اف. ام غادي تكون هنا، ام هي اف. إذا باش تكون لا ديستونس ا اش هي جوج ا ام. اذا هذا الشيء راه ديال البروبليم غادي. واكيد انا عارف وحاس بكم ان باقي كاين بزاف من هاد البروبليم، ولكن غير تخيلوا دائما من هنا للدار للمدرسه ها الوسط ديال الطريق. يعني جوج الا ضربتي النص ديال الطريق الا ضربتي النص يعني خصك تضرب النص اخر جوج المرات. يعني كتضرب النص جوج المرات. هذا الشيء اللي درنا هنا 2 ا ام. 2 ا اف يعني اف كاينه بلاصه ام. غنمشي لا كيسيون 3. عطاوني واحد لا فيغور هي، يعطاوني جي، حطوا لي هنا جي وهنا اي
وهنا ك، وقالوا لي بلي هادو كاملين متساويين وهادو متساويين وهادو متساويين. دونك ملي كنقولوا مثلا نقولوا هكا وهادو نسميوهم شي رمز اخر ملي كنقولوا متساويين وهادو غندير لهم هكا. اجي اجي انا ما نشوفش كاع لي ريبونس. اجي قالوا لنا ا اي سور ا بي، ا اي سور ا بي نشوفوا حنا اش كتساوي. ا اي سور ا بي يقال 1 واحد من شحال؟ واحد من جوج، هي 1 سور 2. علاش؟ حيت ا بي فيها شحال من ا اي؟ فيها جوج ا اي. دونك ا بي اي سور ا بي هي 1 سور 2. هادشي هي لي فراكسيون غادي يخربطكم شويه، ولكن كنقولوا شحال من شحال من المجموع. الا قسمنا 5 على 3 كنقولوا الدرا خدينا 3 من 1. كان عندنا 5 خدينا منها ثلث ثلث ثلث، يعني قسمنا على 3 وخدينا 3 من 1. هنا اجي اجي هادشي اللي بغيتكم تاخذوا كاع من هاد النشاط. اجي شحال كيساوي؟ كيساوي 2 واحد جوج من شحال؟ من 3. عندي 3 القطع، يعني قسمنا من 3 شحال خدينا منهم؟ جوج، يعني اجي سور ا سي ايكال 2 سور 3. وتقلبوا تما على لي ريبونس. دونك اجي اذا اللي عطاونا هما هادي ا اي سور ا بي ايكال 1 سور 2، يعني هادي اللي صحيحه. حتى في لا كيسيون الاخرى راه مرتبطه بهاد لا فيغور سيكا. هنا سيكا اش كتساوي السيكا؟ قسمنا القطعه ل5، شحال خدينا منهم باش نحطو هكا؟ 1 2 3. 3 من شحال؟ من 5. اذا سيكا على سي بي هي 3 سور 5. هما شحال عطاونا؟ عطاونا 5 سور 3، دونك ما صحيحش. وإلا بدينا من الجهه الاخرى نقولوا بيكا، بيكا شحال خدينا؟ 1 2 من شحال؟ من 5. اذا بيكا على بي سي كتساوي 2 سور 5. هكا كنتعاملوا. الا عاوتاني حطيتي لي واحد لو بوان هنا ان مثلا، غنقول لك بلي ا ان كتساوي 1 من 3 ا سي، 1 على 3 ا سي، 1 سور 3 ا سي. اولا نقول لك ا ان سور ا سي ايكال 1 سور 3. هادشي كله غادي يدفعنا ان شاء الله. لا كيسيون 4 قال لك ا بي سي سون 3 بوان. وشوفوا معايا مزيان، ا بي سي سون 3 بوان كيلكو ا بي باراليل ا سي. شنو كنستنتجو حنا الا شفنا ا بي باراليل ا سي؟ قليل اللي غادي يعرف بلي ا بي باراليل ا سي يعني لي بوان ا بي سي سون اليني، كاينين في نفس المستقيم. علاش؟ مستقيمان متوازيان. كنعرفوا حنا بلي مستقيم متوازيان كيكونوا هكا ما كيتلاقاوش، كيكونوا باراليل ستريكتومون باراليل. ولكن هنا كاينه نقطه مشتركه بيناتهم، ما يمكنش يكونوا متوازيين هكا واش نقطه مشتركه. دونك كيكونوا كونفوندي، يعني كيكونوا في لا ميم دروات. كنقولوا بلي لي بوان بي سي سون اليني حيت كاين ان بوان كومون. يعني كنقولوا سي ابارتيان ا بي، نقولوا لي بوان اليني ولا لا ريبونس اللي عطاونا سي ابارتيان ا بي، راه كنقصدوا بها بلي سي كاينه في لا دروات ا بي، يعني لي بوان سون اليني. لا كيسيون 5 هذاك لو برودوي اونتر سي 2 sur 3 égale à x sur 5. Donc on va dire 3 fois x, le produit en 3, égale à 2 fois 5. Quand on a divisé par 3, x égale à 2 fois 5 sur 3. ما حسبتهاش كي بغيت باش تبان لكم تما لا ريبونس اللي دايرين 2 fois 5 sur 3 غنحسبوها égale à 10 sur 3. Et la dernière question, عطاونا un tableau de proportionnalité. باش غنعرفوا بلي هاد لو طابلو هذا est proportionnel. بما هنايا كاينه 3
7 y 2 x 15. باش غنعرفوا بلي هاد لو طابلو est un tableau de proportionnalité. خاص مثلا الا درنا 3 sur 2 تعطينا واحد النتيجه، حتى 7 sur x يعطينا نفس النتيجه، حتى y sur 15 يعطينا نفس النتيجه. يعني 3 sur 2 égale à 7 sur x égale à y sur 15. Donc la troisième réponse هي اللي كتحترم اللي فيها هاد لا ريلاسيون، هي اللي كتعطينا ان طابلو دو proportionnalité. دابا غنمشي لا لوسون، غنمشي لا باج 105. La première propriété, la leçon est très importante. هادشي ديال لي تريونغل، اي حاجه مرتبطه بلي تريونغل خصنا نشدوها مزيان. قرينا لي دغوات ريماركابل، دابا لي دغوات لي ميليو اي باراليل، هادي مرتبطين بلي ميليو. واول حاجه يكون عندنا ان تريونغل. دونك لا بروميير le premier théorème ou la première propriété يكون عندنا un triangle تكون عندنا A milieu de AB et milieu de AB وتكون عندنا G milieu de AC. Donc, qu'est-ce qu'on va déduire? Il a petit tour de un triangle. On ressent tout milieu, les connexions de droite, ou G milieu, on chie sur la droite. IG, la droite qui passe par IG. Notre probabilité la droite et PC sont parallèles. C'est la première propriété. Si une droite passe par les milieux de deux côtés, alors elle est parallèle au troisième côté. المستقيم المعرض يعني المنتصفين ديال العين يوازي حامل ضلع جيد. دونك كنقولوا بلي لا droite IG parallèle donc si IG parallèle à BC. la droite غنقدروا نطولوا ماشي عادي غير هذا راه سي تنسيغمون غنقدروا نطولوا ويولي ان droite. دونك هذه لا بروميير بروبريتي كنحتاجوها الا بغينا نديرو بلي دو دوغوات نديرو لا ديمونستراسيون دو دوغوات باراليل. يعني ملي تكون عطيني ان تريونغل في 3 اني ولا في ترونكومون ولا وعندي لي ميليو، الا كانوا هادو لي ميليو دونك اوتوماتيكمون كنقول بلي لي دو دوغوات سون باراليل. وماشي غير في هاد لوكا، يعني الا شفتو في لي رومارك يقدر مثلا تكون عندي I milieu de AB وتكون عندي K milieu de BC. راه هنا رسمت لا droite IK، إذا رسمت لا droite IK كيكون باراليل AAC. وحتى إلا رسمت لا droite دابا عندي I عندي G milieu de AC وعندي K milieu de BC. دونك إلا رسمت لا droite IGK دونك G إلا رسمت لا droite GK كيكون باراليل AAB. إذا يكفي أن يكون عندي ان تريونغل يكون دو كوتي عندهم دو ميليو، سواء هذا وهذا سواء هذا هذا، ويكونوا une droite passe par ces deux milieux alors elle est parallèle au troisième côté. Donc هذه la première propriété اللي خصنا نكونوا شادينها. كاينه حاجه اخرى نفس الخاصيه داخل خاصيه اخرى. شنو هي؟ الا خديتو لا ريغل وربطتو هاد لا ديستونس اي جي وربطتو لا ديستونس بي سي غتلقاو بلي اي جي فيها لا موتي دو بي سي، النص ديال بي سي. يعني الا كانت هادي فيها 2 بي سي غتكون فيها 4، كانت هادي فيها 3 بي سي غتكون فيها 6. يعني هادي حتى هي هاد لا بروبريتي ماشي غير كنديرو بها الباراليليزم، كنحسبو بها حتى لي لونغور. الا عطيتيني هادي جبد هادي، عطيتيني هادي جبد هادي، دونك كنقولو بلي اي جي لا ديستونس
ماشي دو سيغمون، راه الطول ديال القطعة ماشي القطعة. يجي إيكال بي سي سور دو، أولا كنقولو بلي بي سي إيكال دو إي جي. حتى هنا درنا غير برودوي أون كخوا، ضربنا هذا في هذا وهذا في هذا. دونك عطاتيني إي جي جبد بي سي، عطاتيني بي سي جبد إي جي. لا كونديسيون شنو هي؟ خص غير يكون هادو ميليو، ضروري تقدر تكون هنا إي جي ويكون لا دغوات باراليل وما يكونش ميليو. دونك ما غاديش نقول بلي هذا كيساوي هذا. دونك لا ديرنيير لو تيوريم اللي كاين في لاباج 205 dans un triangle la longueur du segment qui joint les milieux اللي كتربط بين منتصفي القطع de deux côtés est égal à la moitié de la longueur du troisième côté. donc أهم حاجة عاوتاني هنا هي هذا التيوريم هذا. دونك دابا عندنا دو تيوريم. غنسالي لا سيونس بواحد لابليكاسيون من لا باج 111 واحد ليكزارسيس 8. إذا هذه هي لا فيغور، هادو هما لي دوني طالبين لينا بعدا. لا بروميير كيسيون مونطري كو اي جي اي بي سي سون باراليل. إذا هنا شنو دغوات اي جي باراليل ا بي سي. اشنو عندنا؟ عندنا هنا 3 هنا 3. دونك اون ا جي milieu de AC et on a 2, donc AI égale à IB et I milieu de AB. Donc هذه deux conditions كافيين باش نقول بلي يجي parallèle à BC. C'est la première question. La deuxième question, Galilina calculer la longueur IJ de le temps BC égale à 5. Donc, d'après la première question, et milieu de Hassan pour le milieu. Au Houmarakin, et milieu de AP, G milieu de AC. Donc, on a IJ égale à BC sur 2. Donc, c'est la moitié. Égale à 5 sur 2 égale à 2,5. Donc, maintenant, on a les métiers, on a les donc, بحال هكا كنتعاملوا مع هذا الاكزرسيس. إذا لابد أنه يكون هذا ميليو هذا ميليو. الحاجة الأخرى اللي خصكم تردوا لها البال كيعطيكم دي فيغور كومبليكي باغ اكزومبل يقدر يعطيوك ان باراليلوغرام ولا ان تريونغل ولا ان ريكتونغل. يقدر مثلا يعطيوك واحد الريكتونغل يقول لك مثلا ا بي سي دي، حيت كاين دابا اللي كيقول لك قرينا التريونغل في الدرس كنجي في اكزرسيس كنلقى ريكتونغل. راه الريكتونغل نقدر نخرج منه دي تريونغل، راه ما عندي حتى شي مشكل. عندي ا بي سي دي ان ريكتونغل. عطيني مثلا هنايا لو سونتر مثلا او، وقالوا لي هنا اي مثلا هنا عطاوني اي وقالوا لي اي ميليو دو دي سي، وقالوا لي مونطري كو واش هو دابا شنو عطيني؟ عطيني ان تريونغل عطاونا اي ميليو دو دي سي قالوا لنا مونطري كو او اي اي باراليل ا دي. يلا كيفاش غنديرو حنا نديرو لا ديمونستراسيون كو او اي باراليل ا دي؟ كاين اللي كيقول لك هذا الشيء تعطيني تريونغل تعطيني تريونغل يجاوب. هنا غناخد ان تريونغل. اشنو بغيت او اي غناخد هذا لو تريونغل هذا. Dans le triangle ACD, on a un milieu de DC. Au milieu de AC, ما قالوهاش لينا هيك، ولكن حنا عارفين بلي لو ريكتونغل لو سونتر ديالو est le point d'intersection des milieux. Et le milieu, pardon, est le milieu des diagonales. Donc, au milieu de AC, pardon, ما خصنيش ندير هاد الشغله حيت إلا درتها له بحال إلا قلتها له كاملين متساوي. Donc, au milieu de AC, au milieu de A, de DB. ولكن أنا ما كيهمنيش غير هذا ما كيهمنيش دابا في هذا، اللي كيهمني هو أو. إذا غنقولو أون إي milieu de DC, I au milieu de AC, car O est le centre de rectangle
A, B, C, D. Donc OI est parallèle à AD. يعني أنا اللي بغيت نوصل لكم تكون لا فيغور كيما كانت، خذ أنت داك الشيء اللي تقدر تخدم به لا بروبريتي وتجاوب به على لي كيسيون. دونك نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في لا دوزيام بارتي ان شاء الله باش نديرو دوطخ بروبريتي على لي ميليو اي باراليل.